حروف المد. تذكر جيدا. حروف المد ثلاثة: الألف، الواو، الياء. الصوت الطويل صوت قصير إضافة إلى أحد حروف المد الثلاثة. لنرى كيف يكون ذلك مع حرف الهاء. ننطق حرف الهاء مع الفتحة هاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا هاء. ننطق حرف الهاء مع الفتحة هاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا هاء. ننطق حرف الهاء مع الفتحة هاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا هاء. ننطق حرف الهاء مع الفتحة هاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا هاء. ننطق حرف الهاء مع الضمة هو، وعند إضافة حرف المد الواو ينطق هكذا هو. ننطق حرف الهاء مع الضمة هو، وعند إضافة حرف المد الواو ينطق هكذا هو. ننطق حرف الهاء مع الكسرة هي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا هي. ننطق حرف الهاء مع الكسرة هي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا هي. ننطق حرف الهاء مع الكسرة هي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا هي. ننطق حرف الهاء مع الكسرة هي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا هي. وأخيرا نطبق ما تعلمناه سابقا وننطق الحرف مع الحركة والحرف مع المد هاء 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 هو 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 هي هي
هي هي هي. وأخيرا هذه صفات حروف المد: لا تأتي في أول الكلمة، تأتي وسط الكلمة أو آخرها فقط، لا تقبل أي حركة، ما قبل الألف يكون مفتوحا، ما قبل الواو يكون مضموما، ما قبل الياء يكون مكسورا.